ها هو البنات، من بعد ما كملنا التركيز ديالنا بالنص ديال الجهة الاخرى، ها هي كملناها. هو جهة الظهر ديال جهة الظهر، وهذه جهة الامام، ها هي كملتهم. دابا غنلاقيهم ان شاء الله تحت الاباط. ها هي غنوريكم كيفاش نلاقيوهم ونهبطو هكا مع الجلابه لتحت، تنقادو هاد البليصه وعاد نجيو جهة الكم. ها هي الكم، ونلاقيو جهة الكم حتى هو ان شاء الله. ها هي البنات، ها هي كما قلت لكم راه ما داتش ليا بزاف، انا بحال ها هي ما شاط ليا بزاف، نص سنتيم. انا غنحاول نشدهم بهاد الفنيتات هادو، قادهم كيعاونوا باش كيشدوا لك الثوب مبقاش يهرب. حنا نثبتوه هنايا. ها هي البنات بحال هكا، ونثبت الجهة الاخرى. هي كتجي بحال هكا كما قلت لكم، راه هاد الجهة هي اللي جيت لكم، ها هي باقا ما لقيتهاش. وهنا الهبطه ديال الجلافه. هاي يلا نبداو البنات. دابا نضربنا في الثوب، ها هما ديما كنضربوا في هاد النقر ديال الثوب فين كنساليو، ونمشيو للجهة الاخرى. ها هي نمشيو للجهة الاخرى، حتى هي نضربوا في هاد العوينة هادي، كتكون عندنا هنا واحد العوينة نضربوا فيها. ها هي البنات، نجرو باش نجمعو الخدمة ديالنا. هاي كيبقى عندنا واحد الخويط صغيور كيف ما العاد. البنات نخشي البره هنا، نخشيها تحت الخيط، ونديرو الدائرة ديالنا نفس الملاقيه اللي كنديرو في الاول اللي كنديرو في الجلابه كلها، كنبقاو عليها راه نفسها غنديرها. هي البنات رجعوا لهاد العوينة، ها هي نضربوا فيها نجمعوا. ها هي البنات نجرو، نحاولوا نزيرو كيف ما كنقول لكم ديما، كتحكموا في الخدمة ديالكم نتوما ملي كتعاودوا تزيروا. الا رخيتوا راه كترخى معكم الخدمة، الا زيرتوا راه كتبقى الخدمة عندكم غادا هي هاديك. انا نضرب في هاد العوينة هادي، نحاول نجبدها كلها. ها هي خرج البرا تحت الخيط، وكتكون عندنا الدائرة. نمشيو للجهة الاخرى نضربو في الثوب. هاد البلاصة راه كتكون شوية صعيبة، ها كتقادوها صافي، كتكونوا غادا كتكون مسرح معكم الخدمة. غتفوتوا هاد البلايص فين كتكون كتشاركوا الرانده مع ختها، كتكون شوية صعيبة. كنضربوا في هاد القنيط ديال الثوب، ها هو غتفوتوها ان شاء الله صافي، كتسرح معكم الخدمة وكتمشيو عادي. نضربوا في هاد العونه للوسط كما قلت لكم، راه الملاقيه بحال اللي لاقينا بها الكتاف والكمام وكلشي، غنلاقيو بها الجلابه كلها، كتعطي واحد المنظر الجلابه زوين. وكاين عده ديال الملاقيات، كل وحده شنو كيعجبها كديرو. اكثرية الناس كيخدموا بهاد الملاقيه هادي. كاينه ديال الصيرو حتى هي دغيا كتخدم، كتجمعي بها الجليليبه ديالك ولا قفطان، ساعة كتخدم هذيك كاع ديال الصيرو مزيانه، ولكن هذه كتعطي واحد المنظر احسن من هذيك ديال الصير. حتى هي زوينة ما نقولوش خايبة، ولكن هذه كتعطي منظر احسن من الاخر، كتبانش بزاف هذيك ديال الصيرو. اللي كيبغي يشارك بها الجلابه صافي. هاي البنات كنتمنى تكون واضحة لكم. ان شاء الله غنشارك معكم هاد الجلابه كلها من البداية ديالها ان شاء الله، تنلاقيها كاملة، واخا غيجيكم الفيديو طويل غنشاركها معكم كلها ان شاء الله باش تستافدوا منه، تشوفوا مرحلة بمرحلة. اللي بغات تخدم شي جليليبه ولا شي قفطان راه بحال بحال. تفرجها في الفيديو تبع ان شاء الله وغتخدم، حتى حاجة ما صعيبه، كلشي ساهل. كتبغي شوية ديال الخاطر وتبغي شوية الرغبه، تكوني باغية نتيا تخدمي الرنده وغتخدميها ان شاء الله. هاي البنات كنتمنى تكون واضحة لكم. هيا نمشي معكم دقه دقه. نضرب في الجهة الاخرى. قربت نكملها ان شاء الله. لقيت كاع الكتاف والكمام، بقى لي هاد الكم ان شاء الله انا نلاقي معكم حتى هو. هاد البلايص كما قلت لكم فين كتشاركوا الرنده، هاد البلايص هادو وهي اللي كتكون شوية صعيبة، تحاولوا معاها دقه دقه وشوية بشوية باش تجيكم الخدمة هي زوينة. تحاولوا تضربوا بشوية في الثوب وتضربوا في العوينة الاخرى اللي كتديروه في الاخر في التركيز من هنا ولا من هنا باش تجيكم مقاده. كتبغي شوية الخاطر كما قلت لكم، راه تفوتوا هذيك البلاصة فين كتشاركوها، فين كتشاركوا الرنده مع بعضياتهم، صافي كتسرح معاك الخدمة كتولي عادي. ها هي البنات. هي كتجي الملاقيه بحال هكا، هي كتشوفوها كتجي رقيقه وزوينه، عويناتها باينين وزوينين. ها هي ما مرخيه ما والو، كتجي بحال هكا. نعاودو نضربو في الثوب ونضربو هنا ونجرجو الفوق، نحاولو ديما نعاونو بهذا الصبع هذا باش كنزيرو الرنده ديالنا بهذا، باش كتجينا الرنده مزيره. بالنسبة ليا انا دابا راه سالا ليا الخيط، ها هي غنوريكم كيفاش كنديرو ندفنوه في الثوب. ها هي كتمشي لهاد البلايصه هادي، كتخشيه كدي مع الجنب ديال البلاصة اللي ها هي اللي درتي لها لوغلي، ها هي كتدخليها واحد المسافة صافي، وتخرجي البرا الجهة الاخرى، كتجري معاك الخيط. ها هو مشى حتى هو مع دفن لينا في الثوب صافي مبقاش كيبان. كتخدمي عليه واحد المسافة، واحد المسافة ديال 2 سنتيم بحال هكا صافي، وتقطعيها مبقاش يتحل معاك ما والو. يلا خليكم معايا انا نقلب الثوب ان شاء الله، نوريكم الجهة ديالكم حتى هي وانا معكم. يلا انا البنات راه قلبت معكم الخدمة، ها هي خليت هاد البلايص هادي اللي كانت هبطوا بها بالجلابه حتى لتحت، راه باقا ما كملتهاش، قلت نوريكم هاد الجهة حتى هي. ملي غنكمل هاد الجهة ان شاء الله نرجع نكمل هنا حتى هو، نوريكم كيفاش تلاقيو هاد البلاصة حتى هي. راه هي جدية جيت لكم، ها هو البنات لكم، ها هو ملي كتبداو تخدموا كتهزوا هاد البلاصة ديالكم لتحت، ها هي وهادي، وكتلاقي مع بعضياتهم كتجبديه باش كتشوفوا واش العبار عندك هو هذاك ولا لا. ها هو انا راه خرج عندي العبار هو هذاك. ها هي البنات دابا غنحاول نحطهم نشدو بالفنيتات ونخدمو ان شاء الله. كما قلت لكم ملي تخدموا ديما خدموا واحد المسافة قليله، جيت 5 سنتيم بحال هكاك، وعاودوا قيسوا الطرف مع الطرف الاخر باش تشوفوا واش العبار هو هذاك ولا لا، باش تشوفوا الديفو فين عندكم، باش تعتقوا الموقف في الاول. اذا كتعرفوا شحال كتعرفوا الجهة اللي كليتو منها بزاف ولا تضربوا فيها شوية، والجهة الاخرى اللي عندكم كبيرة ولا تضربوا فيها الدقة بعيدة شوية. ها هي البنات انا غنشد بالفنيته، ها هي كنحاول ندير الفنيته هنا في الرانده باش الثوم ما يتشنتفش ليا. هاي البنات ايوا نشد نديرو الخيط في البرا ان شاء الله، نكمل معاكم. انا البنات راني ركبته، ما قلتش لكم الخيط راه مبروم على 3، واخا مبروم على 3 حتى كتشوفوا الرنده ديالو كي دايرة، راه كتبان رقيقه. ها هي خاصها تعرفوا كيفاش تخدموا. كاين اللي كيخدم على 2، انا كنخدم صراحة على 3، كتجي الخدمة رقيقه واخا كنخدم على 3. يعني كتحاولوا تشدوا بحال هكا، كتخشيو هاد الصبع هذا كتخشيوه لتحت، كتشدوا في هاد البلاصة بحال هكا، كتضربوا في النقر ديال الثوب في الاخر فين كملتي الرنده. كيف ما كنقول لكم ديما كتضربوا في هذا، كتثبتي فيه الخيط ديالنا، كتخشي الابره في هاد العوينة هذه باش كنثبتوا الخيط في الثوب. ها نصاوب هاد الفنيته راه تحلات. ها هي البنات، ونمشيو لهاد العوينة اللي بقات عندنا بالرنده هنايا. هاي كتكون العوينة الوسط غرزه، كنخشيو فيها البره، نخرجوا البره تحت الخيط، وهي عندنا الدائرة. صافي وكنجرو هي وكيتكون عندنا داك الخويط. ها دابا فين غنوليو نضربو في الجهة الاخرى. هي ونجر البنات، نضربو في هاد العوينة هادي. صافي وكنجر. لا بغيتو التفاصيل ديال هاد الملاقيه مزيان راه كتكون عندي الفيديو في القناة اللي دايرة فيه هاد الملاقيه بوحدها، الشرح ديالها واضح. الا بحال زربت عليكم في هاد الفيديو هذا ما فهمتوش الطريقة كيفاش كنخدم، رجعوا لذاك الفيديو السابق راه فيه الملاقيه، تفرجوا فيه ان شاء الله وغتفهموا. هيا البنات نضربوا في هاد العوينة هذه. ديما كيف ما قلت لكم تحاولوا تزيروا بهذا الصبع هذا، هاد الصبع كتحاولوا تزيروا ديما بحال هكا. ايوا هذه هي الملاقيه ديالنا البنات، وهذه هي المراحل ديال القفطان ولا ديال الجلابه. ولا كتبغيو كتلاقيو الكتاف وتلاقيو الكمام ديالنا وتحت الاباط، وتلاقيو التحت ديال الجلابه حتى لتحت الجناب ديال الجلابه. ايوا صافي، وانت ساليتي الملاقيه ديالك. والقب حتى هو ما نساوش. وهادو هما المراحل اللي كيكونوا في الملاقيه الدريات. نتمنى يكون شرحت لكم مزيان. هنا نبقى خدامه معكم. ها هي كتخشي البرا في هاد العوينة كتخرجيها تحت الخيط، وها هي عندنا الدائرة وتجر. نضربو في الثوب. بالنسبة للثوب حاولوا تضربوا ديما نفس الضربة باش تجيكم الثوب ما يجيكمش مشكرف. ما تبعدوش الضربة ولا نضربوا في الثوب تبعدوا ديريها كبيرة بحال هكا تجيو هنا. ديما تضربوا شوي، تبقى لكم شوية النقر ديال الثوب وضربوا، ما تضربوش بعيد. والدقات حتى هما ملي كيكونوا حدا بعضياتهم ما يكونوش بعاد. ولا كنتي تضربي في الجهة كتبعدي الدقات وجهه كتقربي الدقات، راه كيتشكرف عندكم الثوب وكتجيكم جهة كبيرة وجهه صغيرة. ديما نفس المسافة اللي كنخليها بين هاد الدقة وهاد الدقة يبقاو هما هادوك. حاولوا نركزوا عليهم بالنسبة للمبتدئات باش كتجيكم الرانده مقاده. يا البنات كما كتلاحظوا عندي انا راه كندير نفس الدقة، ها هما اللي بين هادي وهادي وهادي بحال بحال، وما ناكلش في الثوب بزاف. ها هي البنات غتدربوا عليها تولي البرا direct كتمشي للبلاصه اللي مولفين كتخدموا فيها. خاصكم تدربوا عليها كما قلت لكم، ديما ديروا واحد الطريف ديال الثوب وتلاقيو فيه وتحلوا وتلاقيو وتحلوا ان شاء الله تتعلموا ليها توليو يتقادوا عندكم الضربات، تتعرفي راسك صافي تثبتيهم. ديك الساعة فصلي لك شي قفيطين ولا لبنتك الصغير، شي دريه صغيرة وتعلمي فيه. نصحكش تبداي بشي واحد كبير، بداي بشي قفيطين صغير ديال شي بنيه صغيرة باش تغلبي عليه ويجيك ساهل وتعلمي فيه. حتى الا بديتي بشي واحد كبير غيغلبك، ما غاديش تقدي عليه. بالنسبة لي يلاه بادي يلاه كتعلم، ما غاديش تقد تخدم شي قفطان كبير ولا شي جلابه. لا هما تبدا بشي قفيطان صغيور على قدها ديال شي بنيه صغيرة. هادو كنصائح وصافي، بداي بيهم باش يجيك ساهل وما تمليش فيه وتعلمي فيه ان شاء الله. تكوني تعلمتي وديك الساعة صايبي لك شي حاجة لراسك. هيا البنات كيف ما كتشوفوا هذه هي الملاقيه ديالنا، نتمنى تكون واضحة لكم، نكون شرحت لكم مزيان. انا شاركت معكم المراحل كلها، ومني غنكملها ان شاء الله انا غندير لكم فيديو تاع مقطع ديال الفيديو تا هو نصور لكم الملاقيه كيفاش جات مني مونطيو الجلابه كاملة ان شاء الله نصورها معكم. ها هي البنات كتجي بحال هكا، هي كما كتشوفوا الملاقيه ديالها، ها هي راه كتبان رقيقه. نخدم تنكمل هذا الخيط ان شاء الله. ايوا صافي نمشي تا نخدم المسافة، نكمل لكم ديال كامل الهبطه ديال الجلابه ونشارك معكم ان شاء الله كيفاش كتجي ملي كتسالي. ايوا البنات هاد لكم اللي كملت، ها هما كيفاش كيجي. هذا فوق الكتف، الملاقيه ديالو كتجي زوينة، وهذا الكتف ها هي، هذا التركيز لهاد الجهة ديال هاد الجهة. هذا كيفاش كيجي البنات، شي بحال هكا. وها هي الكم ديالنا اللي لقينا، هي الملاقيه ديال تحت الكم، هي كتجي بحال هكا. هيا البنات ها هو النص ديال التركيز اللي من هاد الجهة، وهو هاد النص كنخدموهم كاملين وكنجيبوهم حتى لهنا وكنلاقيهم من هنا تحت الكم. وهنا تحت جلابه ملي كتهبطي مع الجلابه راه باقا ما خدمتوش، بغيت نوريكم نتوما كيف ما كتشوفوا الدقات ديال اللي في الثوب هما راه مقادين، كونوا كلهم بحال بحال باش كيعطيو واحد المنظر زوين للملاقيه. وهذه هي الجلابه ديالنا البنات. غادي نكمل ان شاء الله هاد الجهة ونكمل هاد الكم الاخر ونشاركها معكم ان شاء الله.